اختي اليوم جبت لك وصفه زوينة بزاف بزاف اللي كل وحده كتعاني من الكرش وعندها معقداها، ولا بقات ليها الكرش مورا الولادة وعندها الكرش منفوخه وعندها les gaz في المصارن. اليوم جبت لك وصفه زوينة وفعاله ومكوناتها بساطين. المهم ما نطولش عليكم، ندوزو للمكونات. اول حاجة عندي ياغورت طبيعي، يعني ياغورت مسوس. عندي ضرس ديال الثومه اللي نقيته وحكيته، وعندي معلقه ديال الكمون. هادو هما المكونات اللي غادي نحتاجو. كنخلطو الكل في كاس ديال ياغورت طبيعي حتى كيتجانسوا المكونات مع بعضياتهم. وهاد الوصفة كناكلوها في الليل قبل ما نعسو، زعما تعشيتي ساليتي عاد نوضي كولي هاد الوصفة. وهاد الوصفة زوينة بزاف، جربيها وغادي ترحمي لي الوالدين ديالي. لكل البنات اللي كتبقى لهم الكرش مورا الولادة ولا الكرش منفوخه، والله يشافي الجميع. وما تنساوش تبارطاجيو هاد الوصفة مع الناس اللي كيعانيو من هاد المشكل باش حتى هما يستافدوا وانتم ديو الرحمة ديال الوالدين. واخر حاجة ما تنساش تخلي j'adore وتابونا الا كنتي جديد للمزيد من الوصفات.